السلام عليكم الطلبة والطالبات. اليوم غادي نخدمو التمرين ديال الكونتر رياكسيون اكزامان 2021. On considère le montage d'un amplificateur avec un quadripôle de réaction. De la figure ci-dessus, l'amplificateur modélisé par une résistance d'entrée RE et une résistance de sortie RS et une gaine G. Le quadripôle de réaction est modélisé par une résistance d'entrée REK et une résistance de sortie RSQ et un gain B. Alors, la question الأول, quel est le type de contre-réaction utilisé? Alors, من تشوفها هنا راه باين بلي راه سيريس الكوادريبول بعدا كي داير لامبليفيكاتور. الكوادريبول ديال لامبليفيكاتور كي داير. الوغ هو عطاك l'amplificateur وعطاك quadripôle de réaction عنده الجان بي كيف ما كتشوفوا. هذا هو الكوادريبول دو رياكسيون ديال لامبليفيكاتور. هو هذا. دونك هنا كيبان بلي راه تيب راه سيري. هذا خارج من هنا وداخل من هنا، خارج من هنا وداخل هنا، والاخر داير هكا والاخرين دايرين هكا كما كتشوفوا. هنا هذه هي في او، وهنا عندك لا شارج ديالك ار سي، وهذه هي في اس، هذه اي اس، وحتى هذه اي اس. دونك هذا سيري. ولا بغيت تحدد التيب الاخر بالكورون ولا طونسيون ولا عندك واحد الطريقه كدير سي تي سي كورون طونسيون كورون. عندك كدير الاسهم هكا وكدير عاوتاني هكا. هذا باراليل سيري. حنا عندنا شنو؟ عندنا سيري. الوغ سيري غتبدا من هنا كورون طونسيون، يعني التيب هو كورون طونسيون. هذا هو التيب ديال الكونتر رياكسيون ديالك. في السؤال الثاني قال لي اكسبريمي لو كورون اي اس اون فونكسيون. هو قال لك خرج لي اي اس اون فونكسيون ديال اش؟ ديال ار او اي ار سي اي ار او كا اي ار اس اي جي اي او. دابا غنديرو باش نخرجو هذا خاصنا نديرو دابا الشيما ايكيفالون ديال الكوادريبول ديال رياكسيون. هو باش سهل عليك عطاك الشيما ايكيفالون ديال الشين ديريكت. ودابا حنا غنديرو الشيما ايكيفالون ديال الشين دو رياكسيون. دونك عندنا الشين دو رياكسيون هي هادي. هنا عطاك اي اس هنايا، وهذا هو الطونسيون في جوج في دو، وهذا هو في ار، وهذا اللي داخل هنا هو اي او، وهذه هي بي شين دو رياكسيون. هو قال لك في السؤال في لي دوني قال لك quadripôle de réaction modélisé par une résistance d'entrée REK et une résistance de sortie RSK. هنا لونطري ديال الشين دو رياكسيون راه من هاد الجهه، ماشي من هاد الجهه، من هاد الجهه هذه هي لونطري. الوغ حنا غنديرو لونطري دابا من هاد الجهه، نديرو الشيمي كيفالون، ولكن لونطري من هاد الجهه. قال لك الشين دو رياكسيون عندها ان ريزيستونس d'entrée R EK يواحد لو غان بيتا. حنا باقي ما عرفنا هاد بيتا شحال كيساوي. et un résistance de sortie R
اس كا. هذه هي في ار، وهذه هي في جوج. كيما كتشوفوا في جوج هنا، ولكن غير حنا قلبناهم. فاش غنديرو الشيما توتال ديال السيركوي كامل غادي نقلبوه. دونك حنا قلنا ان بيتا هاد لوغان هذا شنو تيكون. حنا عندنا ان الكروندور دونطري في الشين ديال الشين، هذا الشين دو رياكسيون، شين دو رياكسيون. دونطري ديالها هو هذا، السورتي ديالها هو هذا. دونك اللوغان شنو غادي يكون؟ لوغان بيتا فوا الكروندور دونطري فوا الكروندور دونطري اللي هو اي اس، اللي هو اي اس. دونك هذا سي ان طونسيون مع حد هذا اي ان طونسيون. هنا داخل عليك اي او، داخل عليك اي او هنا. دونك اي او هنايا. دونك هذا طونسيون و حتى هذا لا طونسيون. دونك لا سوم ديالهم غيعطيك في ار، لا سوم ديال بيتا اي اس بلس ار اس كيو اي او كيساوي لك في ار. دونك غادي نديرو شيميا ايكيفالون توتال. الوغ عندنا هاد لا، غادي نعاودو هاد الشيميا هادي نرسموها. عندك هنا هذه هي ار او طونس الكورون اي او. عندنا هذه هي في ار. هذه هي في ار، غادي نقلبوها وغادي نلصقوها مع لونطري. دونك غتولي ليك ار اس كيو لوغان، هذا هو بيتا اي اس. دونك هذه كامله هي في ار. وهنا ريزيستونس دونطري ار يو كا. وهنا غادي تبقى هذه كما هي. دونك générateur de courant RS دونك هذه كاملة RC وهذه ES، هذه VS. هنا قلنا ان هذا هو جي في، هذا راه كورون RS، هذا E0 ES هنا، ورا الصوم ديالهم غادي يخرج لك ES، غادي يخرج نيت ES هنايا. هنايا في جوج هي هادي، في اغ هي هادي، وهادي هي في. شنو قال لك بالسيدي؟ عطينا اي اس en fonction RE, RC, REK, RS, J et EE. اول حاجه عندنا اي اس. هنا كاينه واحد نو وي. دونك هنا قلنا اي اس يقال كوا، يقال اي زيرو بلس هاد الكورون هذا اللي دايز منه، وهاد الكورون اللي دايز منه هو جي في. علاش جي في؟ قلنا ان لومبليفيكاتور الشيما ايكيفالون. قال لك اودي راه الشيما ايكيفالون ديالو موداليزي با ان ريزيستونس دونطري اللي هي هادي ار او اي ان، وهذه هي اي او، هذه هي في. كيف كتشوفوا هنا في. قال لك هاد المونتاج هذا قلنا انه هو تيب كورون طونسيون يعني الكروندور دو سورتي هو الا بغينا نديرو الكان ديال هذا هو الكورون هو الكروندور دو سورتي، طونسيون هو الكروندور دونطري.
دونك هذه هي جي لوغان ديال هاد لومبليفيكاتور. هذه هي في غروندور دونطري، والغروندور دو سورتي هو كورون. يعني بالضروره لوغان ديال هذاك خاصو يكون يعني قلنا ان اي، يعني الى طلعنا هاد في هاد الجهه تولي في اي كتساوي جي فور في. وعلاش هادي باراليل؟ حيت هذا جينيراتور دو كورون. واحد لي جينيراتور دو كورون، يعني لا ريزيستونس دو سورتي خاصها تكون باراليل معاه. دونك جينيراتور دو كورون ريزيستونس دو سورتي باراليل ار اس. دونك هذه هي جي فور في. دونك جي فور في هي اي، دونك تا هذا راه كورون اللي ديت من هنايا. اسكو سي كلير؟ الو نكملو. عندنا ان اي اس كتساوي اي زيرو بلس جي في. اي زيرو شحال كتساوي؟ هذا هو هذاك سموه في واحد. هاد الطونسيون هاد في واحد شحال كيساوي؟ في واحد كيساوي ار اس فوا اي زيرو. في ان ينقال كوا؟ ينقال ار اس فوا اي زيرو. في جوج كوا تيقال ار او كا فوا اي اس. في اس كوا تيقال موان ار اي ار سي اي اس. اسكو سي كلير؟ الوغ هادو غادي نحتاجهم من بعد. عندنا اي اس كتساوي اي زيرو بلس جي. هاد في شحال كتساوي؟ هادي هي في، هذا هو الطونسيون في، وبورون ديال لا ريزيستونس ار او. في شحال كيساوي؟ ار او فوا اي او، يعني ار او فوا اي او. هذا نرجعو عليه من بعد. عندك في اس اكوا تيكال هاد في اس هادي، ماشي هي هادي، ماشي هو الطونسيون هذا بلس الطونسيون، لا، في ان بلس في دو. في ان اكوا تيكال ار اس اي زيرو. في دو اكوا تيكال اكوا بلس ار او كا اي اس. و في اس شحال كتساوي؟ يعني هادشي كامل كيساوي موان ار سي اي اس. غنجيبو هاد اي اس لديك الجهة وغادي نعملو بموان اي اس، غتولي ليك ار سي بلس ار او كا كتساوي ار اس اي زيرو. غادي نخلو اي زيرو بوحدها باش نعوضوها هنا. غتولي اي زيرو ايكالا موان هادي هي اي اس موان اي اس ار سي بلس ار او كا سور ار اس. اسكو سي كلير؟ غادي نجيو نعوضو هنايا ديريكتومون، غنديو لي اس ديك الطرف الاخر. دونك غادي نعوضو هادي هنا، ها هي هادي، هاد اي زيرو غادي نعوضوها هنايا، وغادي نديو الطرف الثاني مع هاد المو، غتولي ليك اي اس عامل لي ان بلس ار سي بلس ار او كا سور ار اس ايكالا جي ار او اي او. واضح؟ سي كالكول ماتيماتيك، تبقى تلعب بالعلاقات وصافي. الوغ عندك اي اس، دونك هذا غنجيبوها لتحت. دونك غنضربو كلشي في ار اس. يعني هنا الا ضربنا في ار اس، ضربنا كلشي في ار اس، غتوليك ار اس هنا، غطير لك هادي وغتبقى لك واحد ار اس هنايا. دونك اي اس اكوا ايكالا ار اس ار او فوا اي او فوا واحد الشي هنايا، وهادشي كامل نبطو لتحت، غتولي ليك ار اس بلس ار سي بلس ار هكا. سي سا اي اس ديالنا اللي كنقلبو عليه. غنشوفو واش اون فونكسيون بلي غروندور اللي قالو لينا. قال لك السيدي اي اس اون فونكسيون ار او، هاي ار او، ار سي، هاي ار سي
R E K, R E K, R S, R S, G, G, I E, I E. اسكو سي كلار؟ الوغ ندوزو دابا للسؤال التالي. السؤال التالي اش قال لك اسيدي؟ قال لك مونطري كو لو غان جي بريم توتال اي هو اي اس سور في او اي دوني بار. الوغ قال لك اسيدي montrer que J' égale à IS sur VS égale à donné par lambda J plus 1 plus lambda BJ. خاصنا نمونطريو ليه هادي ونحددو ليه لامدا en fonction de RE, RC, RE, KRS, Q et RS. دونك دابا حنا عندنا اي اس، راه سهل عليك المأمور ملي قال لك اعطيني اي اس في الاول. شنو خرجت لينا حنا اي اس شحال كتساوي؟ اي اس كتساوي جي ار اس ار او اي او سور ار اس بلس ار سي بلس ار او كا. دابا راه اللي معقول هكداك. دابا غادي نشوفو هادي شنو هي؟ هادي هي في، ولكن ما غادي نديرو، ما غاديش نمسوها، عندنا غير حنا غير في اي او. دونك حيت قال لك في لي دوني قال لك لامدا اون فونكسيون دو ار او، يعني هاد ار او تبقى كيما هي، ما غاديش نحركوها. دونك اي او الغرض ديالنا حنا في اي او. غادي نمشيو دابا لفي او، غادي نمشيو اسيدي لفي او. في او شنو هي؟ في او هي في هاد الطونسيون هذا بلس هاد الطونسيون في ار. في او هو في بلس في ار. في ا كوا ايتيغال ار او اي او. كاين ولا لا؟ هاد الطونسيون هذا لا ريزيستانس و الكورون كي ترافيرس هاد لا ريزيستانس، هذا هو الفي او بلس في ار ا كوا ايتيغال. نرجعو للشيما ايكيفالون ديالنا. في ار ا كوا ايتيغال هاد في ار هذا ماشي هو هذا، ماشي هو ار اس كيو اي او بلس بيتا اي اس، ولا بي هما سموها بي، يعني بي اي اس. اسكو سي كلار؟ دونك هي ار اس كيو تقريبا، ار اس كيو اي او اي او بلس بي اي اس. كولا ما حنا بغينا دابا اي او، بغينا هاد اي او تحيد لينا من هنايا. يعني شنو كاين؟ اي او هنا، اي او هنا، نعملو به. غتعطيك ار او بلس ار اس كيو اي او بلس بيتا اي اس، ولا بي اي اس. هذه هي في او. نحيدو هاد اي من هاد الجهة، اي او كتساوي شحال؟ في او موان بيتا اي اس سور ار او بلس ار اس كيو. اسكو صافا؟ اسكو سي كلار؟ اسكو سي كلار؟ دونك في او الوغ سي تري بيان. دابا غادي نعوضو اي او هنايا. عندك اي اس يقال كوا جي ار اس ار او، وغادي نعوضو اي او بالتعبير ديالها اللي هي في او موان بي اي اس ار او بلس ار اس كيو. وغادي نديرو نكملو على هذا ار او بلس ار او كا. دونك هاد اي اس نجيبوها لعند اختها هنا ونعملو بواحد. المهم انا نطلعو بعدا هادي الفوق باش تسهل علينا القضيه. ديك ار اس بلس ار او بلس ار او كا دونك كتساوي جي ار اس ار او في او موان بي اي اس سور ار او بلس ار اس كيو. غادي نطلعو هاد ار او اس كيو الفوق. اي اس كتساوي ار
S plus R E plus R E K R E plus R S Q égale à G R S R E عامل لي في او موان بي اي اس. غادي نشرو هذا وغادي نديو اي اس لديك الجهه، غتولي ليك اي اس اي اس عامل هاد التخربيقه كامله، هادشي كامل هنايا بلس جي. غادي ندخلو هادي على هادي وغنجيبوها للطرف الثاني، غتولي جي بي ار اس ار او égale VE GRS RE. سكو سي كلير. دونك غادي حنا جي بريم شحال كتساوي؟ هي اي اس على في او. دونك غادي نجيبو هاد في او لتحت هنايا وهاد الترم كامل لتحت. دونك غتولي ليك جي ار اس ار او على، غنعوضو هاد التيرم هذا بالاكسبرسيون ديالو هو ار اس بلس ار او بلس ار او كا فوا ار او بلس ار اس كيو ça marche plus G B R S R E. دونك حنا بغينا، قال لك اودي عطينا لو كان ديالنا على هذا الشكل هذا. كاينه واحد الان هنا ياك، يعني هاد الان خاصها تبان لي هاد الان هادي. دونك ها هي ستيلو غير عندك جي بي بي جي هنا وجي هنا، ها هي جي هنا ها هي جي بي. دونك عندك ار اس او ار اس او هنا خاصنا نقسمو على هادي باش تعطينا ان. سكو سي كلير. دونك غادي هادي غنقسمو عليها، نقسمو الفوق والتحت، غتولي ليك جي ار اس ار او عامل لي ار اس بلس ار او بلس ار او كا عامل لي ار او بلس ار اس كيو سور ان. حنا قسمنا عليها يعني تعطاتنا ان بلس جي بي ار اس بلس ار او بلس ار او كا عامل لي ار او بلس ار اس كيو على نو نقسمو عليها ماشي نسميتو، نقسمو عليها سو ديزولي. دونك غتعطينا ار اس ار او هي هادي وغادي نقسمو عليها. دونك غتعطينا ار اس بلس ار او شحال اللي نكتبها ار او كا ار او بلس ار اس كيو. دونك هادي هي لاندا، هادي هي لاندا كاينه ولا لا؟ هادي هي لاندا. شنو قال لك في التيرم كيستيون؟ قال لك اعطيني لاندا جي ان بلس جي بي لاندا. سكو سي كلير. انت السمر دابا لاندا ديالنا هي لاندا ايكالا كوا ايكالا شي. دونك هادي هي لاندا ديالنا، عاود كتبها هنا. شنو تيقول لك السؤال؟ قلنا انا لاندا اون فونكسيون ديالاش ار او، ها هي ار او ار سي. دونك هنا عندي واحد الخطا، هادي راه ار سي ماشي ار او ار سي. دونك هنا قال لك اون فونكسيون دو كوا، اون فونكسيون لاندا اون فونكسيون دو كوا ار او ها هي ار او ار سي ها هي ار او كا ها هي ار اس كا ها هي و ار اس اللي هي. دونك في السؤال الاخر قال لك اون نيغليج لا فالور دو ار اس كا، هادي غتمشي للزيرو اون نيغليج. دونك كيلي لا كونديسيون
sur REK et RC pour que lambda égale à 1. دونك هنا الى نيجليجينا ار اس كي غتبقى لك هنايا ار غادي غتمشي للزيرو، ما تبقاش بحال ما تبقاش كاع. دونك شنو كيبان لك هنا؟ كيبان لك هنا غتمشي ار او مع واحد الار او ياك، غتبقى لك لاندا كتساوي ار اس على ار اس بلس ار سي بلس ار او كا. قال لك هاد لاندا خاصها تكون شنو هو الكونديسيون على ار سي وعلى ار او كا باش تكون لاندا كتساوي واحد. يعني الى دونك هنا شنو تيبان لكم؟ كاين اللي غايقول السيدي، كاين اللي غادي يقول غنديروا واحد المعادله، يعني غنديروا ار اس غنجيبوا هذا الطرف هنا غنضربوا في واحد غتولي ار اس بلس ار سي بلس ار او كا. دونك غايقول لك غتمشي ار اس مع ار اس، دونك هنا غيبقى لك زيرو كتساوي ار سي بلس ار او كا. دونك غايقول لك ار او كا خاصها تكون موان ار سي. سيريوزلي نيجا ريزيستونس نيجاتيف اصاحبي نو ميمكنش. دونك شنو تيبان لك هنايا؟ يعني بجوجهم خاصهم يكونوا نيجليجابل دوفون ار اس. يعني تقدر تقول ار اس تري غون تري غون تري غون دوفون بارابور ا ار سي اي ار او كا ياك، ولا تقول ار سي طوند فيغ زيرو اي ار او كا طوند فيغ زيرو، ماشي تقول ار سي كتساوي موان الاخرى، ما يمكنش. دونك هذا هو الكونديسيون. مبروك عليك 5 النقاط ديالك.